فوالا دونك كوم سكون ديجا فيو. دابا قلنا بان كاين عندنا جوج ديال لي ميثود باش نخدموا على هذاك لو تيب كومبلكس اللي كنكريو، سواء نخدموا به لوكالمون نهار نحتاجو كنكتبوه، سواء اننا كنخدموا به جلوبالمون يعني كنديكلاريه بوحدو ونعطيه سميه وكنعيط له وقت ما احتاجيت. اي ايفيدون انا كتبتها لكم اون غرا كو لا دوزيام ميثود زعما il est plus importante que la première لانها il favorise la réutilisabilité la réutilisation c'est-à-dire كتخليك تعاود تخدم بالاشياء ما تتبقاش انت تكتب. واصلا الاكس اس دي كيجيك طويل وفاش كيتحط هاد لا بارتي نتوما عندكم في ليكزامان توجور كتكون تيوريك و دو بلس انت تتبقى تكتب فيها يعني بواحد الطريقه بحال هاد لا ميثود غتزيد غير تكثر عليك الخدمه. فوالا on peut, donc remarque, on peut également baser un élément complexe sur un élément complexe existant et ajouter des éléments. Voilà, donc هذه c'est une information très importante اللي نرجعوا ليها فاش نخدموا على ce qu'on appelle les extensions. غير هنا نعطيكم واحد اللمحه عليها. فإذا تخيلنا مثلا كي قلنا بان مثلا عندي واحد الفورماتور اللي عنده نو برينون وانا صوبت واحد لو تيب كومبلكس اللي كيدوي لي على هاد لا سيكونس هذه نو برينون، وجيت عندي مثلا ستاجير عنده نو او برينون او نيميرو دانسكريبسيون، فانايا نقدر نستغل هذاك لو تيب اللي مصاوبه فيه نو برينون نعيط له ونزيد عليه نيميرو دانسكريبسيون بلا ما نضطر نعاود كلشي من الاول. دونك باش تعرفوا ان الاكس اس دي يعني فيها لي مويان امبورطون سورتو بور لا ريوتيليزاسيون. ان شاء الله غنرجعوا لها وغادي نشوفوها في لا بارتي ديال لي زيكستونسيون غتكون جو سيبوز اخر بارتي في الاكس اس دي. Voilà, on peut contrôler comment les éléments doivent être utilisés dans les documents avec les indicateurs. Donc حنا دابا غنشوفوا هاد الترتيب هذا اللي درنا هاد السيكونس ولا يعني كيفاش كيكونوا لي زيليمون، واش ضروري يكون الترتيب، واش تكرار اكسيتيرا. Pour faire cela كاينين عندنا لي زانديكاتور. دونك مثلا عندنا لي زانديكاتور دوردر اللي كيتسمى السيكونس والشوا والاول. هادو ثلاثه حنا غنشوفوا شنو يعني كل واحد فيهم، وسورتو غنشوفوا يعني الكومباريزون بارابور للدي تي دي. من بعد غنشوفوا لي زانديكاتور دوكورونس اللي هما الماكس اوكور والمين اوكور، حتى هما عندهم لانالوجي او عندهم يعني ليكيفالون ديالهم في الدي تي دي. وغنشوفوا لي زانديكاتور دو جروب اوسي اون ا دوطر انديكاتور. دونك حنا سانتيريس لهاد لي 3. On commence par les indicateurs دوردر، يعني هادو لي زيليمون اللي فاش كنديرهم انايا في الاكس اس دي ديالي كيمكنوني انني ندير يعني نعطي الرؤيه ديال هادوك لي زيليمون كيفاش ممكن يداروا، واش خاصو ماشي مشكل الترتيب، واش يتكرروا ولا لا، واش دار وحده فيهم ولا كلهم اكسيتا اكسيتا. فمثلا لا درت انا اكس اس دي سيكونس او لا سيكونس هذه راها خدت هي هذه اللي كنا درنا في الدي تي دي الفيرغول، نفس المفهوم غير التطبيق مختلف. دونك حنا هذاك الكور ديالنا ديال الدي تي دي غادي ينفعنا باش نفهموا الاكس اس دي. دونك سيكونس قلنا كتكون دائما هي سويت مجموعه سويت دي زيليمون، ولكن هذوك لي زيليمون تيخصهم يكونوا اوردوني يعني في الترتيب. سيتادير الا كان عندي مثلا انا ليفر قلت خاص يكون فيه تيتر ودرت فيرغول اوتور فيرغول اي اس بي ان، فاش كنا كنديروا هادشي في الدي تي دي اش كان كيعني؟ هادشي كان كيعني لينا ان هاد الليفر هذا ضروري في اول باليز كنلقاه هي تيتر، ما يمكنش نسبق وحده في هاد الجوج ترتيب، من وراها كنلقى اوتور ومن وراها كنلقى اي اس بي. فهاد الشيء اللي كتبنا في الدي تي دي دابا الا بغينا نكتبوه بالطريقه ديال الاكس اس دي، فهنا هانتوما غنجي كندير ليفر كي قلنا حنايا دابا الا خدمنا هذه الطريقه لا ميثود يعني خدمت ان لوكال، خدمت درت كومبلكس تيب كتقول بانها غتكون عباره على سيكونس ديال مجموعه لي زيليمون، الاول هو التيتر، الثاني اوتور، والثالث اي اس بي ان، وعطيت لو تيب ديال كل واحد فيهم وسديت. دونك هي كتبان الاكس اس دي طوال لان فيها لوفرتور والفيرميتور ديال لي باليز. هذا هو فوالا. دونك كاين عندي لي زوبيراتور دو شوا. دونك عوض ما نخدم على سيكونس كنقدر نخدم على شوا. دونك كندير اكس اس دي دو بوين شويس، وهنا كنديفيني شوا الاختيار بحال كي ديفينيناها في الدي تي دي بهاد سلاش اولا هاد لا بار فيرتيكال. دونك هاد لا بار فيرتيكال شنو قلنا عليها في الدي تي دي؟ قلنا ان كتعني ان بوبليكاسيون
غادي يكون يا ليفغ يا ارتيكل يا رابور، وحده فيهم شوا. فنفس الفكره هي نفس المعنى، غير دابا في الاكس اس دي كيتكتب اوترومون. كدير عندنا بوبليكاسيون عندها تيب كومبلكس، حيت اي حاجه عندها سو زيليمون اولا لي زيليمون اون فون كتكون تيب كومبلكس. هاد تيب كومبلكس ديالها عباره على شوا ديال ما بين 3 زيليمون. ليليمون ليفغ اللي هو دو تيب سامبل شين دو كاركتير ارتيكل ولا رابور، وحده في هادو. دونك فاش كدير سيكونس ماشي هي فاش تحط شوا، كيكون توتالمون ديفيرون. كاين عندنا لو تروازيام اوبيراتور اللي هو الاول. دونك الا درتي اول عوض هاد تشويس فانت كتدير اي حاجه الترتيب ماشي مهم، يعني اللي سبقها بنيهان. دونك il définit un nouveau type dont chacun des éléments doit apparaître une fois dans un ordre quelconque. كي تكون مثلا الا درت هنا all فماشي مشكل، هاد بوبليكاسيون تكون فيها رابور عاوتاني ليفغ عاد من بعد ارتيكل، ولا شي حد كتب ارتيكل هو الاول ودار ليفغ ورابور غدوز مزيانه. une seule fois bien sûr sauf si on utilise les indicateurs d'occurrence. donc بالنسبه لي indicateurs d'occurrence هما اللي كنا خدمنا عليهم في الدي تي دي. درنا حنايا بوين دانتيروغاسيون والاطوال والبلس. باش كندويو بوين دانتيروغاسيون قلنا يكون 0 او 1 مره، الاطوال كتكون 0 ا بلوزيور والبلس كتعني ا بلوزيور. دابا حنا عندنا دو اتريبيو اللي كيمكنوني ندير لوكورونس، يعني عدد التكرار. كاين عندي مين اوكور كتعني المينيموم بوسيبل ديال لي زوكورونس، وكاين الماكس اوكور اللي كتعنيني تعطيني لو نومبر ماكسيمال ديال لي زوكورونس. ف لا فالور بار ديفو ديالهم الا انا ما كتبتهمش كتكون هي 1، الا ما كتبتهمش كتكون هي 1. يعني بحال دابا هادو فاش كنكونوا حنا ما حاطين حداهم لا مين اوكور لا والو، كنفهموا بانه غادي يتخصهم يتكتبوا اون سول فوا بحال كي كنقولوا من قبيله. الا كنتي باغيهم يقدروا ما يتكتبوش 0 او لا بلوزيور فكيخاصك دير هاد مين اوكور او لا ماكس اوكور على حساب خدمتك. دونك نتا ما كديرهاش في حالات لا بغيتي لا باليز تكتب او لا ليليمون يتكتب مره واحده اكزاكت بلا ما تعذب راسك ديرها، لانها هذيك دايزه بار ديفو. الا نتايا بغيتي قل او لا كثر كيخاصك دير مين اوكور والماكس اوكور. دونك المين اوكور كيكون فيها واحد لا فالور اونتيير اللي كتقدر ديماري بزيرو، بحال مثلا شي حاجه ما بغيتيها تقدر ما تكونش كدير لها مين اوكور ايكال زيرو. او الماكس اوكور كتقدر توصل حتى بلس يعني بلوزيور. دونك بلوزيور شفناها حنايا هي انباوندد، يعني هاد لو مون كيكون ريكوني بحال هكا. unbounded يعني بلوزيور، كيتفهم انه كيتكرر العدد اللي بغينا ما كيلقاوش مشكل. دونك اون فا اسيي دو فير هاد ليكزارسيس انصومبل او لا اكزامبل. قلت لكم سوا هاد السطر في الدي تي دي اشنو غيكون ليكيفالون ديالو في الاكس اس دي. دونك اون فا اسيي دو لو كوبيي. حنا سي اون بارتي دابا تيوريك، دونك فين ما حطيتو سي با غراف. دونك هنايا مثلا غنجي نحيد هاد الشيء اللي درت قبيله ونخدم. هذا هو الدي تي دي، انا غير غنحطو حدايا تنمسحوه من بعد. هذا دابا الا بغينا نعطيو الترجمه ديالو في اكس اس دي. دونك اولا انت خاصك دير اكس اس دي دو بوين وتتبدا تكتب الاليمون اللي عندك. مثلا الاليمون الاول، الاليمون كدير اليمنت بحال هكا، عاد كدير له نيم ايكال او ال ان، هما كما سماوه لينا افيك او ال ال ان. هنا دابا غنشوفوا واش غنديروا تيب ولا لا. الا درتي تيب تيخصك تعطي السميه وتسد بحال هكا. حنا هذا فيه مجموعه فيه سيكونس. دونك انا هنايا ما عنديش تيب سامبل، عندي تيب كومبلكس، يا اما نكون فيت مصاوبو ولا ندير كما عندنا في ليكزامبل. دونك انا نخدمو بلا ميثود 2، يعني غنديفيني غندير مثلا تي انا يلا غنصاوب هذا لو تيب هذا. غنجي هنا ونبدا نصاوب فيه، غندير اكس اس دي دو بوين كومبلكس تيب وغادي ندير له نيم سميتو تي. انا نصاوب وما نسدوش، غنسدو حتى لهنا اكس اس دي دو بوين كومبلكس تيب. دابا الا خليته بحال هكا يعني خاوي ما فيه والو، لا حنا فيه
غنبداو تنصاوبوا فيه. هذا شنو قالوا لينا؟ فيه اليمون 1 و فيرغول، يعني هذه عباره على سيكونس، خاصك تكتبها هي الاولى فاش تجي تصاوب كتقول اشنا هو. دونك اكس اس دي دو بوين سيكونس وكتبدا خدام. سد من الاحسن اننا ناخذو باغابيتود اي حاجه حليناها نسدوها باش ما نوقعوش في البروبليم ديال لامبريكاسيون. هاد السيكونس شنو فيها سيكونس ديال لي زيليمون. دونك اكس اس دي دو بوين اليمنتس نيم. اشنا هو هاد الاول؟ هو او ال ام ال ام ما محددينش ليا لو تيب ديالو. هنا الا كان محددين لينا لو تيب دونك انا غنكتبو دو توت فاصون. نقدر هنا لو تيب ديالو كنعطيوه على حساب، حيت حنا عطاونا دابا غير سطر واحد كيكون شي تيب. ملي غادي نسالي غادي ندير كوبي كولي لو تيب لهذا الشيء، نخدم على هذوك الجوج الاخرين او ال اولا elements 2 و 3. ولكن حنا عندنا في الاليمنت 2 حاطين لينا حداها بوين دانتيروغاسيون. يعني اش بوين دانتيروغاسيون؟ يعني تيكون صفر او مره واحده. دونك هذيك الصفر خاصك تكتبها اللي هي مين اوكور، لان قلنا مين اوكور الا كانت تساوي واحد بلا ما تكتبها، ولكن الا كانت تساوي شي حاجه اخرى تيخصك تكتبها. دونك هنا غندير له صفر. و بلوزيور ماكس اوكور فيها واحد، حيت هي مشيت لواحد دونك ما كاينلاش نديرها لانه و باغ ديفو ماكس اوكور ايكالا واحد كتكون باغ ديفو. اللي بغى يديرها ولكن يكون عند براسو. دابا غندوزو لهاد الاخر، هاد الاطوال اللي كانت عندنا في الدي تي دي كيفاش ترمز دابا في الاكس اس دي. هذه هي قلنا كتعني صفر و بلوزيور. دونك غادي ندير مين اوكور ايكال زيرو و بلوزيور ضروري نديرها. دونك هي unbounded بحالك مزيان. دونك هذا الشيء من هنا حتى هنا هي الترجمه ديال هذا السطر في الدي تي دي. كما قلت لكم الدي تي دي تيكون اصغر، ولكن الاكس اس دي كيكون مديطايي اكثر. فوالا دونك دابا نكملوا pour les indicateurs de groupe. Donc les indicateurs de groupe, il est possible de nommer les groupes d'éléments et des groupes d'attributs. نقدروا نخدموا على les groupes ديال les éléments او les groupes ديال les attributs. علاش؟ afin de pouvoir les réutiliser. donc هادو حتى في نفس السياق كندويو انها كتكون عندي la réutilisation. كنعاود نستخدم فاش كنخدم بهذه الطريقه ديال الجروب. Ce mécanisme aide à structurer un schéma complexe et vise à obtenir une meilleure modularité dans l'écriture des schémas. Les groupes d'éléments et d'attributs sont respectivement donc بالنسبه للجروب d'éléments كنديروا xsd2.group وبالنسبه للجروب ديال l'attribut كنديروا xsd attributes group. احنا نشوفوا كل واحده فيهم. donc xsd2.group il permet de définir groupe d'éléments, مجموعة ديال les éléments dont le nom est donné par l'attribut name. donc كنديرو name كنستخدمو name ديالها. le contenu ديال هذا الجروب هذا كيكون واحد الفراغمون اللي هو يا اما سيكونس choice ولا all. يعني في وسط الجروب بغي خاصك ضروري دير واش سيكونس ولا choice ولا all، ما يمكنش تجي وتكتب باش تخدم على هذاك الجروب كامل. l'utilisation d'un groupe est équivalente à l'insertion de son contenu. donc فاش يكون الجروب مديفيني ملي كنعيط ليه صافي بحال ديكلاريت بحال عاود كوبييت هذاك لو كود اللي كاين فيه كله. يعني هذا هو اللي كيمكنني لا ريوتيليزاسيون. l'intérêt d'un groupe est de pouvoir l'utiliser à plusieurs reprises et de factoriser. donc هذه هي la réutilisation. factoriser ainsi les parties communes à plusieurs types. فوالا دونك الحاجه المعاوده كنفاكتوريزيوها بحال كتعمل في المات. دونك نشوفوا هذا ليكزامبل هنا. شوفوا معايا مزيان. كاين عندي هنايا واحد الاكس اس دي. دونك من الشوفه كتشوفوا انه اكس اس دي عندي لو برولوغ ليليمون راسين، من وراه هنا درت جروب جو ديفيني ان جروب، عطيتو سميه سميتو مثلا بيرسون جروب. قلت هو غيكون هذا الجروب عباره على سيكونس ديال لي زيليمون اللي هما النو، من وراه برينون، من وراه دات. كل واحد فيهم عنده تيب سامبل يا شين دو كاركتير يا دات.
دونك هاد الجروب هو مجموعه ديال النون البرينون الدات. صافي سديت الجروب. تصوروا دابا غادي نجيو نديكلاري واحد ليليمون اللي هو فورماتور. غنجي غادي ندير له تيب مثلا انفو فورماتور. دونك كيما شفتوا ما مسبقاش لا اكس اس دي ولا اكس اس، سيتادير كو انا اللي غنصاوبو. غنجي هنا ونصاوبو. فاش جيت انا بغيت نصاوب هاد لو تيب كومبلكس اللي سميتو انفو فورماتور، غادي نقول شوفوا هنا شنو درت. عيطت الجروب في وسط السيكونس، قلت هو عباره على سيكونس تاع اول حاجه جروب، وهنا استخدمت غاف وعيط له على السميه اللي ديال هاد الجروب اللي صاوبت. يعني شنو هاد السطر؟ هذا هو اهم سطر عندنا دابا نفهموه. اشنو كيعني هاد السطر؟ هاد السطر كيعني انني بحال درت كوبي كولي لهاد السيكونس كلها وحطيتها بلا ما نتمحن تعاود جبت نون برينون دات. دابا صاوبت هكا جروب وعيطت ليها، درت لها ريفيرونس. دونك عيطت ليها بهاد غيف، فبحال كتبت هنايا نون والبرينون ودات، وانا زدت ماتريكول. سيتادير سيتادير انا نهار تكون عندي اون باليز في الاكس ام ال سميتها فورماتور، غير خاص يكون عنده واحد لونفون اللي هو نون البرينون دات عاد ماتريكول. تفهمنا؟ كلهم عباره على سيكونس، يعني غادي داكشي بالتتابع، غاديين بالتتابع. فهذا هو الدور ديال الجروب، انه كيهنيك. مثلا الا جيت انا دابا صوبت فورماتور، ها هو صوبتو، جيت صوبت ثاني ستاجير وتا هو عنده نون برينون دات، صافي غندير نفس الطر، نجيب الجروب بالغف ونكمل له نيميرو دانسكريبسيون. صوبت ديريكتور عنده تا هو نون برينون جروب، تا هو نفس الحاجه. ما غنبقاش انا كنعاود في هذه واحد العدد ديال المرات، مي او كونطرير كنغيفيرونسيها، يعني كنعيط ليها وقت ما احتاجيتها. هذا هو الدور ديال الجروب. اوكي، دونك هنا كيهنينا اننا كنجيو تنخدموا ديريكتومون على لي زيليمون ديالنا كيكونوا كريي اون سول فوا او اوتيليزي بلوزيور فوا. لا ميم شوز اون ا لي اتريبيو، حتى هما تنقدروا نديروا ليهم لي جروب ديالهم باستخدام اتريبيوت جروب. نفس لا لوجيك. دونك الا شفنا هاد ليكزامبل، دونك هنا تديكلاري جروب ديال لي اتريبيو باستخدام اتريبيوت جروب، كتعطيه السميه اللي بغيتي، غير هو فوسطو يعني ما بين لا باليز دوفيرتور و فيرميتور تيكونوا عندك دي اتريبيو، ماشي سيكونس، ماشي اول، ماشي شويس. كدير دي اتريبيو عاديين تتعطيهم وكتخدموا وقت ما احتاجيتيه بغاف. فمثلا الا درت انا فورماتور عنده كومبلكس تيب عباره على جروب داتريبيو اللي غادي نجيبو من هنا، فانا بحال تنقول هذا الفورماتور هذا غادي يكونوا فيه 3 ديال لي زاتريبيو اللي هما نون برينون ودات. نون برينون ودات، سي بون. Voilà, donc on a 2 exercices, je vais faire un et je vous laisse le deuxième. غنحاولوا نصاوبوا ensemble هذا l'exercice هذا باش نكلوتيريو هاد لا سيونس هذه ونشوفوا واش فهمنا ولا لا. Donc, soit un document XML contenant un nombre indéterminé d'éléments sous la forme. نفترضوا أن le document XML اللي عندنا هو هذا. Donc أنا غنكوبيه، غنبداو من الأول، كنترول N. Donc كنديروا le prologue XML version égale 1.0. بغينا نديروا الانكودين aussi. Donc غادي enregistrer. Donc نسميه exercice 1 XSD وهذا فيشي XML. donc غادي نقلب على ال XML. فوالا. donc غادي نجي هنايا وندير كولي كنترول. ها هو قالوا لنا حنا بغينا بحال هذا الشكل يكون فيه كونتاكت. فوالا دونك كونتاكت. دونك حنا قالوا لنا نصاوبوا واحد لو فيشي اكس اس دي. انا غنبدا نكتبو حتى من بعد ونكوبيو من بعد غير باش يبقى باين لينا. هذا قالنا نصاوبوا واحد لو فيشي اكس اس دي باش يكون هذا فاليد. يلا دونك حنا من ورا هذيك شيما اشنو غادي نبداو نديرو اكس اس دي دو بوين شيما. هذه ماشي مشكله نخليوها حتى نديرو لها كوبي كولي وكنديرو اكس ام ال نيم سبيس تا ما با ديسباس. اكس
ml namespace égal 2.xsd égal وغادي نعطيولو اليو ار ال صافي. وهنايا غادي نجي نسد الشيما ديال xsd 2. الشيما تري بيان. هذا هو السكيليت اللي غنخدم عليه. هنا الوسط فين غنخدم؟ غنبدا كنديفيني اشنو قالوا لينا هما. قالنا الاكس ام ال ديالنا كيكون فيه كونتاكت عنده تيتر وعنده تكنو مثلا. من بعد ما تسدش عنده عاوتاني نو برينون تليفون وايميل جوج مرات ويقدر يتعاود. نشوفوش ان هنا كيقولوا لينا contenant un nombre indéterminé d'éléments sous la forme. يعني هذا الكونتاكت هذا يقدر مازال لا الكونتاكت هو عنده ان نومبر انديتيرميني ديال هاد لي زيليمون، يعني هادو كيتعاود سي بون. دونك ما غيكونش عندي هو ليليمون غاسين، هو هذا قال لي كيتعاود. سيتادير كي مثلا انا عندي هنايا كونتاكت بالاس وجات هي اللي غادي تكون تسدات هنايا. فوالا بحال هكذا. دابا هذا يعني كيتعاود بليزيور فوا، نقدر نجي انا ندير له كوبي كولي ويتعاود. المهم ماشي مشكل. حنايا دابا هنا الا غنبدا نخدم فاش نخدم على مثلا كونتاكت نبغي نصاوب، كنقدر نبدا نصاوب من الفوق لتحت ولا من التحت للفوق، ماشي مشكل. حنا نخدموا على هذه ماشي هذه اللي بالاس، نخدموا في اطار داكشي اللي عطاو. دونك هنا عندي اش عندي كونتاكت، دونك غندير اكس اس دي دو بوين اليمنتس مالو هاد ليليمون النيم ديالو ايغال اشنو سميتو كونتاكت، بالي سميتها كونتاكت. شنو هو لو تيب ديالها؟ تيب سامبل ولا لا؟ ماشي سامبل. علاش ماشي سامبل؟ حيت باينه من الشوفه راه ها هو فيه تي من هنا فيه غا اتريبيو راه ماشي سامبل. دونك هنا نقدر نعطيه انا تيب ديالو، نسميه مثلا تيب كونتاكت. بغيت انا ما نسميهش وندخلو فيه ماشي مشكل، انا تنخدم بالطريقه اللي احسن. دونك اكس اس دي دو بوين غادي نبدا تنصاوب في التيب اللي يلاه درت. دونك كومبلكس تيب دونك هنا غادي نسد هذاك الكومبلكس تيب اكس اس دي دو بوين كومبلكس تيب. غنجي هنا اش غندير فيه؟ هذا بعدا قبل غادي ندير له النيم ديالو، هو داكشي اللي حطيت نيم ايغال تيب كونتاكت. غندير لها كوبي كولي، غنبدا نخدمو. هو عباره على اش؟ دونك هنا جينا دا كونتاكت عنده نو برينو تاتا. دونك غالبا هذه سيكونس حيت ما عطاونيش كونتاكت اخر باش نشوف واش خلاو الترتيب ولا لا. دونك انا غندير لها سيكونس. كيقدروا يكونوا عطاوك جوج مرات باش كتشوف نتا الا خلاو الترتيب راها سيكونس، الا ما خلاوش الترتيب راها شويس. دونك اكس اس دي دو بوين سيكونس وغنسد يلا ديالاش. اول اليمون كاين عندي في كونتاكت هذا لاتريبيو غنخليه حتى الاخر. كاين عندي نو، دونك غندير اكس اس دي دو بوين اليمنتس نيم ايغال نو التيب ديالو ما عطاوني دي بوانتي يعني غيكون شي سترينغ اكس اس دي. دونك غندير له بعدا تيب ايغال اكس اس دي دو بوين سترينغ. فوالا ونسدو ملي ساليت منو كنسدو. فوالا دونك برينو نفس الهضره، غنبدا ندير شويه كوبي كولي. برينو عندي، من بعد كاين عندي تليفون. دونك هنا غندير تليفون، نقدر نخليه سترينغ الا كان فيه ديك البلس، نقدر ندير انتيجر على حساب واش هما ما عطاونيش هنا مثال واضح. من بعد كاين عندي ايميل. دونك بالنسبه للايميل عاطينو ليا معاود جوج مرات. دونك هنا خاصني ندير له ماكس اوكور ايغال ندير ليه انبودد. فوالا حيت فيه بزاف
عطاك بزاف. فوالا دابا هادو الا قال لي الكونتاكت حتى هو تيتعاود، غادي نجي لهاد كونتاكت هذا وندير ليه انا هنا، ندير ليه ماكس اوكور ايكال انبودد. فوالا باقي لي لي زاتريبيو. دونك انا هنايا كومبلكس تيب درت فيها السيكونس ديال لي زيليمون، ومن بعد غادي نعطي لي زاتريبيو. سي بون. دونك نديفيني حتى لاتريبيو ديالي تيتر و لاتريبيو تكنو. سي بون. فوالا جو في فو دوني ها هو دابا لا سوليسيون جينيرال. انا غير عطيتكم ايتاب باغ ايتاب كيفاش. فوالا دونك هنا ليليمون كونتاكت تيب ديالو كيما بغيت، ودرنا البودد كيما خدمنا. هذاك التيب اللي ديفينيت غادي هنايا حنا خدمنا على النو ستريك برينو تليفون، والايميل قلنا ليه ماكس اوكور، وكنزيدو لي زاتريبيو عادي مع السيكونس اللي عندي كنزيدو لي زاتريبيو. بالنسبه المعلومه الاخرى قالوا لي هنايا ليليمون تليفون اي لاتريبيو تكنو سو اون اوبسيون، يعني التليفون الى اوبسيونيل. بما انه اوبسيونيل شوفوا هنا شنو درنا. دونك التليفون الى او تليفون فوالا دونك الى اوبسيونيل يعني يقدر ما يكونش، فعطينا ليه من اوكور زيرو. بالنسبه شنو هذاك الاخر تكنو لاتريبيو تكنو، ها هو تكنو هذا اتريبيو قال لك الي اوبسيونيل، دونك ها هو غيخدم عليه يوز، هو اللي كتعطيك واش اوبسيونيل لا درنا ليه اوبسيونيل. لي تكست سيرو دي شين دو كاركتير. دونك هذيك هي سترينغ اللي خدمنا. vous utilisez les types complexes numéro type et contact type pour construire un schéma nommé annuaire XSD. donc باش كنعطيو النتيجه النهائيه، يعني ماشي كنجيو كنعطي اي اسم. فانا سميتو قبيله تيب كونتاكت هي هذه اوكي. وبالنسبه لهذا الاول فهو التيب ديال هذا هو التيب كون ديفيني دابا حنا، لانهم هما باقي فوالا باقي نيميرو هو سميتو لا غاسين، يعني لا غاسين اللي غنخدموا عليها حنايا بحال هذا الشيء اللي درت لكم انا دابا اللي او اكزرسيس ا اكس اس تي. هو هذا حنايا فاش جيت قلت لكم كونتاكت حتى هي هنا خدمنا عليها. Voilà, donc j'espère que vous avez compris. Est-ce que vous avez des questions? Il reste un exercice, c'est pour vous. C'est la même approche. Donc là, on a un document XML. On va dire que c'est le XSD. Mais je vais vous l'élément valide.